بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مع آيات من سورة البلد. قال الله تعالى: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. يعني ومع اقتحامه للعقبة لابد من الإيمان، فهو مؤمن، وهذا دليل على فضل الإيمان. فليس المعنى أنه يعني فك الرقاب وأطعم المحتاجين ثم آمن، لا، هو مؤمن وهو يعمل على فك الرقاب وعلى إطعام المحتاجين، ثم للذكر، يعني للترتيب الذكري وليس للترتيب الزمني، مثل قول الشاعر: إن من ساد ثم ساد أبوه ثم ساد من بعد ذلك جده. يعني ترتيب زمن، ترتيب ذكر فقط، ليس ترتيب زمن. وقول الله: ثم كان من الذين آمنوا، يعني بقلوبهم. فالإيمان يكون بالقلب، يعني التصديق، ولا شك أن يلزم منه العمل، فإن العمل الصالح يتبع الإيمان بالقلب. وقوله وتواصوا بالصبر، الواو عاطفة، وذكر الصبر يعني مع أنه داخل بالإيمان لأهميته وفضله. وتواصوا بالصبر يعني على الطاعة وعن البعد عن المعاصي وعلى أقدار الله المؤلمة. فالصبر أقسام ثلاثة: صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤمنة. وقول الله وتواصوا بالمرحمة، يعني أوصى بعضهم بعضا بالرحمة لمن يحتاج إلى الرحمة من الضعفاء والمساكين. وكذلك من عصى الله عز وجل فإنه يحتاج إلى أن يرحم، فيوجه ويدعى وينصح، لأنهم هؤلاء العصاة الذين خالفوا أمر الله لو أنهم تركوا لا يعني قادتهم المعاصي للعقاب والهلاك الدنيوي والأخروي. لكن هنا يأتي دور أهل الإصلاح وأهل التوجيه وأهل الأمر بالمعروف حتى ينقذوا الآخرين من يعني ما سيحصل لهم لو أنهم ماتوا على المعاصي. قال تعالى: أولئك أصحاب الميمنة، يعني هؤلاء الذين اتصفوا بالصفات الماضية هم أصحاب اليمين. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. هذا القسم الآخر المقابل لأصحاب اليمين هم الذين جحدوا بآيات الله عز وجل الشرعية وكذلك الكونية، لم يعتبروا بآيات الله ولم يتفكروا فيها. وقول الله هم توكيد، يعني هؤلاء لا غيرهم هم أصحاب المشأمة، هم أصحاب المشأمة يعني الشؤم والبلاء. فهم أصحاب الشمال، هم أصحاب شؤم وبلاء، عليهم نار مؤصدة، يعني يدخلون النار ثم تغلق عليهم فلا يخرجون، نسأل الله السلامة. فهم في نار موقدة مغلقة عليهم لا يمكن أن يخرجوا منها أبدا، نسأل الله السلامة. تفسير سورة الشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
ورد في هذه الآيات 11 قسم، وجواب القسم هو قول الله قد أفلح من زكاها. قول الله تعالى والشمس وضحاها، هذا قسم بالشمس وبالضحى، والشمس آية عظيمة استحقت أن يقسم الله بها، فإن الله لا يقسم إلا بالعظيم. كذلك بالنسبة للضحى إضاءة الشمس ونورها ضوءها، يعني آية من آيات الله العظيمة. والقمر إذا تلاها، القسم الثالث من الأقسام 11 القمر، وهو الذي يتلو الشمس ليلا ينتفع الناس به في الليل. إذا تلاها يعني في السير وفي الإضاءة يتبع الشمس، يتسبقه دائما وهو يتلوها في الإضاءة، وهو أكثر الكواكب إنارة وضوء بعد الشمس في الأشياء التي ترى على الأرض، كما أنه يتلوها في الزمن، فالشمس في النهار والقمر في الليل. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها، هذا القسم الرابع والخامس، أقسم الله بالليل وأقسم بالنهار بما فيهما من آيات الله العظيمة. فالنهار يخرج الناس فيه إلى المصالح والأعمال، وبالنسبة لليل يسكنون في المنازل ويستعيدون النشاط ويأخذون أقساطا من الراحة بالنوم. وقول الله إذا جلاها وإذا يغشاها يعني الشمس، يعود إلى الشمس، يعني جل الشمس ويغشى الشمس. وقيل إنه إذا جلاها وإذا يغشاها المقصود الأرض، ويكون المعنى والنهار إذا جل الأرض أي أوضحها، والليل إذا يغشى الأرض أي أنه يعمها ويلبسها بالظلام. قد يكون هذا القول الثاني هو القول القوي، واختاره طبعا كثير من المفسرين كابن جرير وابن كثير، وكذلك الشيخ ابن عثيمين والشيخ ابن سعدي، كلهم أخذوا بهذا التفسير. والسماء وما بناها، هذا قسم بالسماء، فالقسم بالسماء كذلك من بناها وهو الله، فالله عز وجل أقسم بالسماء وأقسم بنفسه سبحانه وتعالى. والأرض وما طحاها، يعني سواء الأرض وطحو الأرض أو طحاها يعني سواها وأكملها وجعلها منبسطة، وهذا آية من آيات الله، كما أن السماء آية من آيات الله لما فيها من الكواكب ولما أنها بغير عمد. والقسم بالله سبحانه وتعالى لعظمته جل جلاله. ونفس وما سواها، قسم بالنفس وقسم بتسويتها، فالله أقسم بالنفس لأنها آية من آيات الله عز وجل. وكذلك بالنسبة وما سواها يعني الله سبحانه وتعالى هو الذي يعني خلق الخلق وصورهم أجمل صورة، فألهمها فجورها وتقواها، يعني النفس
يعني الثقلان هم الذين وضح لهم طريق الخير وطريق الشر، كما قال تعالى وهديناه النجدين. جواب القسم: قد أفلح من زكاها، يعني نجا وفاز بالمطلوب من زكى نفسه بالهدى، من زكى نفسه بالهدى وطاعة الله واتباع الرسول. وقد خاب من دساها، يعني خسر وذل من جعل نفسه تقع في المعاصي. هذا يعني أنه أذل نفسه حيث جعلها تنغمس في الضلال ولم يحصل له الفلاح، لم تحصل له النجاة، لم يحصل له الفوز بالمطلوب. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم.